السلام عليكم، ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ انا لولي ومعاكم من قناة لولي تشانل. والنهاردة هنعمل مع بعض القرنبيط المقلي. هنعمله بطريقة سهلة جدا، وعايزة اقول لكم ان الخلطة دي احلى خلطة ممكن تعملوها للقرنبيط المقلي. هيطلع معاكم مقرمش وهيطلع حلو قوي. اول حاجة معايا القرنبيط ده مسلوق، بس مش مسلوق قوي يعني، لا يعني يدوبك بس كده بتنزليه في مية مغلية بشوية كمون وملح ودقيقة وتطلعيه على طول. ومعايا كمون وفلفل اسود وملح وكركم، الكركم ده طبعا اختياري، ومعلقة توم مفروم، ومعايا بيضاية وكوباية عصير طماطم، ومعايا بقدونس. طبعا كل ما بتزودي خضرة بتدي طعم احلى للخلطة، فزي ما انت عايزة تحطي خضرة حطي. هحط اول حاجة كوباية عصير الطماطم، وبعدين هنزل عليها بالبيضاية، وبعدين هجيب بقى الدقيق. هحط حوالي 3 معالق 4 معالق زي ما انتوا عايزين، بس المهم من الخليط ما يبقاش تقيل قوي. وبعدين بقى هجيب الهاند بلندر، او لو عندك مضرب كهرباء اي حاجة، وهنزل بالبهارات وهبتدي بقى اضربهم كويس جدا بالهاند بلندر. انا هنا حسيت معايا ان الخليط تقيل شوية، فطبيعي ان انتي اصلا بتضيفيله شوية مية، بس ما تزوديش المية اكتر من اللازم، يعني الخليط يبقى معاكي كريمي، ولا تزودي برضه عصير الطماطم كتير علشان الخلطة هتبقى خفيفة جدا، ولما تيجي تقلي القرنبيط في الزيت هيفك معاكي. هكمل بقى ضربه بالهاند بلندر، وبعدين هنزل عليه بالخضرة. انا هنا كان معايا بقدونس، بس لو حابين تضيفوا اي نوع خضرة حطوه عادي. هقلب بقى، وهنا حسيت ان لون الطماطم فاتح قوي، المفروض بتكون اغمق من كده شوية، فحطيت شوية بابريكا علشان يديني اللون الاحمر الحلو. هكمل بقى تقليب، وبعدين هبتدي كده احط القرنبيط فيه، ولما الاقي الخلطة ما بتقعش من عليه يبقى هو كده الخليط مظبوط وكويس، يعني الخضرة ما وقعتش، ما فيش اي حاجة وقعت، يبقى كده خلاص الخليط مظبوط ومش خفيف. لو لقيته خفيف معاكي زودي شوية دقيق تاني. هحط بقى الزيت على النار وهسخنه كويس جدا، وبعدين هنزل عليه بالقرنبيط. انا هنا ما كنتش حاطلكم في الاول المكونات، حطيتها اهو دلوقتي: البيض والعصير الطماطم، ملح وفلفل، كمون وبابريكا وكركم، وطبعا الدقيق. هنزل بقى كده بالقرنبيط، ومش هقلبه خالص غير لما يتحمر من الناحية التانية، يعني مش هقلبه علشان ما يتفتفتش معايا. وفي ناس كمان بتعمله اقراص، مش لازم تعملي القطعة كده بحالها، لا قطعيه زي ما انت عايزة، ولو عايزة تقطعيه صغير جدا وتعمليه زي البطاطس كده يعني اقراص، مفيش مشكلة. وبكده اكون خلصت الوصفة النهاردة. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس علشان يوصل لكم كل جديد. اشوفكم ان شاء الله في وصفات جديدة.